السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية لجميع متابعين قناة تادوود العاصمة، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا فيديو قصير جدا، ما غاديش يوصل لجوج ديال الدقائق. أود أن أخبركم بأنه للأسف القناة ديالي جاتها حملة ديال التبليغات وديال ال signal، كيسينياليو على أساس بأن المحتوى ماشي ديالي، رغم أن جميع الفيديوهات هما ديالي في القناة ديالي. وطبعا هذه حملة ديال الجزائريين، أو ربما عطا الله الناس اللي ما باغينش هذه القناة هذه تستمر. فالمجهود ديال سنة ونصف الآن هو في خطر، تقدر ترجع القناة أو ما ترجعش مرة أخرى. بديت أنا وبعض الأصدقاء على إجراءات باش نشوفو، كنتراسلو مع اليوتيوب على أساس إلا كان إمكاننا حنا عطاونا الحق في أننا نطعنو في هذا القرار هذا. إذا كنبحث على شي متخصص اللي يقدر يرجع لي القناة ديالي إلا لقيتو. كنتمنى الدعم ديالكم في هذه المرحلة اللي صراحة كنحس بنوع من الاكتئاب ومن كتشوف المجهود اللي درتيه كامل كيتضرب لك في الزيرو. على العموم أنا بغيت نخبر الإخوان والأخوات، احتياطيا أنا فتحت واحد القناة جديدة سميتها سعد ولد العاصمة 2 في اليوتيوب، وغنحط فيها هذا الفيديو هذا، وكنتمنى أن الجميع يشترك في هذه القناة ويبارطاجي. في حالة أننا رجعنا القناة ديالنا هذه غنخليها فقط اللايفات أو الفيديوهات القصيرة، في حالة ما رجعناهاش لا قدر الله غادي تولي هذه القناة الرسمية مستقبلا. كنتمنى منكم تفاعلوا إيجابا مع هذا الفيديو، كنتمنى أن جميع المشتركين في القناة ديالي يضيفوا هذه القناة هذه، وكل واحد ضاف هذه القناة يخلي لي تحت هذا الفيديو تحية باش نعرف شكون الناس اللي متابعين القناة. شكرا لكم بزاف وتحياتي لكم. هذا الفيديو غادي نحطوه في القناة الجديدة إن شاء الله، وأيضا في القناة القديمة باش الناس يتسنى لهم يسمعوه. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.